السلام عليكم، ازيكم يا جماعه؟ احنا النهارده في المطبخ بعد كده ان احنا نعمل وصفه جميله تظبط لنا مستويات سكر الدم، تعلي حساسيه الانسولين في الجسم وتقلل مقاومه الانسولين. الوصفه اللي هنعملها النهارده هي من مكون واحد متوفر في كل بيت عندنا بالحدس للتاكيد. يعني احنا عملنا فيديو كامل عليه قبل كده، بس يعني ناس كتيره في الكومنتات قالت ايه ده احنا ما بنعرفش ناكلها او نستخدمها الا كل اسبوع او اسبوعين مره في الموسم بتاعها والكلام ده كله. بس في الفيديو ده ان شاء الله هنعمل الوصفه دي بطريقه بسيطه جدا ب5 دقايق تكون جاهزه وتقدر تاكلها في الفطار او في الغداء او في العشاء. خلينا نعمل فيديو تاني وعشان نعمل الوصفه دي ان في دراسه اتعملت في 2023 لسه ما فيش من وقت قليل جدا اكدت اهميه الخضار ده بالنسبه لمرضى السكري، واتعمل دراسه كامله على 100 شخص بيعانوا من السكري، وكانت النتائج الصراحه مذهله جدا لكل الناس اللي استخدموها. على الرغم وضحوا في الدراسة اللي 100 شخص اللي كانوا مشتركين في الدراسة ما كانوش ملتزمين بحمية غذائية أو ما كانوش بيعملوا مجهود رياضي كل يوم، كان في اليوم الطبيعي بتاعهم، بس أضافوا لهم بس في الخضار ده. بس وضحوا في نفس الوقت الطريقة اللي أنت ممكن تعملها في البيت بحيث تاخد منها افضل النتائج حرفيا، وده اللي هنعمله في فيديو اليوم باذن الله. هسيب لكم تفاصيل الدراسه كلها بقى عشان الناس يعني ما نطولش وقت في الفيديو، بحيث ان الناس عايزه تقرا اكتر وتعرف التفاصيل اكتر سيبها لكم في الديسكربشن تحت بحيث لكل الناس اللي عايزه تقراها. بس كانت نتائجها مذهله بالنسبه للناس اللي بتعاني من السكري والناس اللي بتعاني من السمنه المفرطه ايضا، لانها بتساعد في خفض الوزن كمان، وكمان بتقلل مقاومة الانسولين بشكل كويس جدا، وبتقلل السكر الصايم بشكل ممتاز جدا، وصل لحوالي 22 او 23% للناس اللي كانت مشاركة في الدراسة. وكمان بتقلل نسبة الدهون الضارة اللي موجودة في الأوعية الدموية بتاعتك أو في الشرايين، وهنوضح ليه اشمعنى نوع الخضار ده في الفيديو برضه. أنا حرفيا نزلت أجيب نوع الخضار ده عشان أعمل لكم مع بعض، لسه والله بالكيس أهو، رخيص جدا ويعني هيبقى متوفر في كل حته. تمام، انا جايب نص كيلو وبيكلف حوالي يعني 1 يورو بس او 1.5 يورو، رخيص جدا. في مصر اعتقد هتلاقيه في كل حته ومش هيزيد عن 15-20 جنيه. يلا خلينا نروح نشوف هنعملها ازاي. وهنبدأ بقى بشوية بامية زي ما احنا شايفين كده، يعني شوية بامية صغيرين يعني لأن الوصفة ما بتحتاجش كتير. أهم حاجة حاول بس ما تفتحش الطبقة دي، لأنك أنت لو فتحت الطبقة دي الموصل اللي جواها أو المادة اللزجة دي هتطلع منها، وإحنا مش عايزين ده يحصل دلوقتي. شوية ملح في المية السخنة اللي معانا دي. بعد كده بقى إيه، نضيف البامية، هنسيبها بس في المية المغلية زي ما احنا شايفين كده لمدة يعني 10-15 دقيقة بالكتير اوي، مش عايزينها تتهرس خالص يعني نهائيا. واهم حاجة انت تطلعها من المية تمام وتكون لسه محافظة على القوام بتاعها، يعني مثلا لما تيجي تطلعها كده هتلاقي بص مش مهرية معاك خالص، ده اهم حاجة، ومهم جدا ان هي ما تتهريش معاك في المية السخنة. وبعد كده بقى هنصفيها على مية باردة. شايفين يا جماعة القوام لسه زي ما هو متماسك خالص كده ومش مهرية خالص. وبعد كده هنبدأ نشيل بقى ايه الرؤوس اللي هي زي دي كده الأول، هنشيلها زي كده ونخليها على جنب والورد كده وبس، مش هنسيبها على كده طبعا، هنبدأ نقطع بقى ايه قطع صغيرة كده تبقى على نفس الحجم ده كده بالظبط. شايفين يا جماعة الميوسلج ده حاجة اسمها الميوسلج، مادة لزجة جدا، لو سبتها في ايديك شويه هتلاقيها اصلا عامله زي الصمغ في ايديك كده، تعتبر اقوى ماده في اي منتج غذائي او اي ماده غذائيه، بتساعد على طرد ال LDL الضار من الجسم بتاعك، بتساعد على التخلص من الكوليسترول الضار اللي موجود في الجسم، لانها اصلا بتلزق بجزيئات الحبوب الدهنيه الصغيره اللي احنا اتكلمنا عنها في الفيديو اللي فات لو حد فاكرها. الدهون الثلاثيه دي عباره عن اصلا جزيئات صغيره جدا جدا تمشي في مجرى الدم بتاعك، والجزيئات الصغيره من الدهون الثلاثيه دي اللي هي الكوليسترول الضار بتلزق في جدار الاوعيه الدمويه بتاعتك، ولما بتلزق في جدار الاوعيه الدمويه بتاعتك مع الوقت بتعمل انسداد للاوعيه الدمويه بتاعتك، بتسبب بقى مشاكل القلب والاوعيه الدمويه. لكن البامية من أقوى المنتجات الغذائية اللي بتساعد في التخلص من
الدهون الثلاثية والكوليسترول الضار اللي موجود في الجسم، لأنها بتلزق بالجزيئات الصغيرة المادة اللازجة دي بيها وبتنزلها مع مجرى الدم، ما بتخليهاش تلزق في جدار الأوعية الدموية. كده يبقى احنا خلصنا تقطيع نص الكمية، ونص الكمية الباقية ده هيبقى للوصفة التانية. هنعمل وصفتين بحيث ان يعني اللي يحب الوصفة دي يعملها، اللي يحب التانية يعملها. الوصفة الأولانية تبقى سهلة جدا، بكمية صغيرة جدا زي كده، تديك اللي انت عايزه من البامية وزيادة، هيبقى افضل لك 100 مرة كمان من الحبوب او السبلمنت كمان، بس لو قدرت طبعا ان انت تعملها كل يوم. المكون التاني اللي هنضيفه طبعا معانا وهو ممكن فلفل زي كده او فلفل حار او زي ما انت عايز يعني. ناخد قطعة صغيرة كده ونقطعها قطعة صغيرة، وهنجيب نص طماطمايه. انا بحب اضيف الطماطم، انت ممكن تحب تضيف زيتون مثلا، انا ممكن اضيف زيتون كمان يعني، بس زي ما الناس بتحب. بس اهم حاجه هو الباميه الاساسيه، وانت بقى الاضافات التانية زي ما انت عايز. هنضيف عليها بيضه. اول حاجه ممكن تضيف بيضايه واحده بس يعني عشان تبقى مغذيه اكتر، يعني تضيف بيضتين. هنضيف بقى الملح والفلفل. الملح الاول، انا بحب جدا اضيف شويه جبنه مبشوره، انت بقى زي ما انت عايز اللي بتضيفه وتحبه في الاضافات ضيف براحتك. نسينا اهم حاجه وهي زيت الزيتون. هنحط زي بالظبط كده معلقه اكل من زيت الزيتون. هنسخن الطاسه بسرعه كده، وبعد كده ننزل عليها بنقطه زيت بسيطه كده، بس حاول انت تعملها بقى في الطاسه بتاعت الاومليت. يعني انت لو بتعمل الوجبه دي لنفسك كل يوم في الفطار، بدل الاومليت العادي تاكل الاومليت بالباميه زي كده، تاخد احتواء الكامل بالباميه زي ما انت عايز يوميا. وطبعا انا عشان بصور ده باخد وقت مني طويل شويه، لكن انت لو بتعملها مع نفسك مش هتاخد اكتر حرفيا من 5 دقايق والاكل بتاعك يبقى جاهز. الكمية دي طبعا كتيرة بالنسبة لواحد كمان، ان حجمها كبير. طبعا معانا 100 ده في حالة بقى لو انت عملتها في يعني طاسة الاومليت، هتساعدك ان هي تطلع معاك بسهولة شبه الاومليت كده. هنسيبها على الناحية التانية شوية كده. يبقى خلصت الاومليت جاهز معاك اهو، بس شوية الزيتون بس عشان نعرف ناكلهم. والصراحة يا جماعة الصراحة يعني طعمها جميل جدا، تقدر تعملها كل يوم في الفطار الصبح، وتدخل لجسمك نسبة الأكرة أو البامية اللي انت عايزها، وفي نفس الوقت قدرت انت تاكل كل يوم بامية عادي، مفيش أي مشكلة، وطعمها جميل جدا. بس في نفس الوقت بتاكل حاجة حرفيا زي ما الدراسات اتعملت على 100 واحد بيعملوا سكري، نزلت معاه مستويات سكر الدم بشكل ممتاز جدا جدا. وبكده نبقى وصلنا لنهاية الفيديو. أتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو، والوصفة دي كانت سهلة عليكم بحيث تقدروا تعملوها بكل بساطة كل يوم. اهم حاجه ان انت تستمر على ان انت تعمل كده، او على الاقل 3 مرات في الاسبوع او مرتين في الاسبوع، بحيث تستفيد منها فعلا وتاخد نفس النتائج في خفض مستويات سكر الدم والانسولين، وخفض مستويات مقاومه الانسولين في الجسم، وتزيد حساسيه الانسولين في جسمك، وتاخد استفاده كامله زي الناس اللي اتعمل عليها التجربه دي كده. وشكرا للمشاهده، اتمنى اشوفكم الفيديو الجاي، ولو عجبك الفيديو متنساش تعمل لايك وسبسكرايب بحيث تشوف الفيديو اللي جاي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.